السلام عليكم. العائلات كامل على بالهم شكون هو الخبيث تاع العائله، اللي يفرق واللي يكسر. بصح علاش ما ياخذوش منه موقف؟ علاش ما يعزلوش؟ علاش ما يحبسوش عند حدو؟ الحقيقة هناك عده اسباب. السبب الاولاني انه الفاميليا، surtout الكبار تاع الفاميليا، الوالدين واحيانا الجد والجده، ما يحبوش يفرقوا افراد العائله. واش يقول لك؟ يقول لك نخلوها هكذا مستوره، كاين واحد النزاع مسكوت عليه، ولا تفرق كلية ولا صراع complètement. هذا مشكل. المشكل الثاني واش يقولوا؟ يقولوا نخافوا العيب والعار تاع الناس، وبعد يضحكوا علينا الفاميليا، الحومه يضحكوا علينا كي يشوفونا مقطوعين. صافي يقعد عيبنا داخلي، معليش يقعد العيب داخلي ولا يخرج لبرا. ثلاثة، من النية تاعهم يقول لك بالك يتسقموا، بالك يعاودوا، بالك يهديهم ربي، صافي نصبروا عليهم، نزيدوا نصبروا شويه، نزيدوا نصبروا شويه، نزيدوا نصبروا، بالك يولوا الطريق، وهكذا نضمنوا ما تتفككش كلية العائله. أربعة، من ذاك هذا النوع تاع الخبثاء يكونوا لاباس بهم، عندهم نفوذ، عندهم دراهم، عندهم مناصب قويه، يكونوا هما قاعدين في الدار مع الجد والجده، مع الاب والام، صافي دايرين شغل pris en otage، حاكمين en otage والديهم، صافي متقلين روحهم بالقعاد تاعهم من داخل الدار. هاد الحاجة تخليهم في مركز قوه، صافي ما يقدروش يحبسوهم عند حدهم خاطر عندهم واحد السلطه. الحاجة الرابعه، احيانا يكون عندهم دراهم، يكون عندهم دراهم. لو فين عندهم دراهم، يعني مهما كان عندهم سلطة تاع المال، عندهم سلطة تاع المال، هذيك تخليهم دائما يقعدوا محتاجينهم، احيانا محتاجينهم. بالسلطة تاعهم تاع المال يفرضوا الفساد اللي فيهم ويفرضوا الخبث اللي فيهم. زيدوا الحاجة اللي موراها تانيت في وضعيات كيما هذوما انه الناس يتردوا، يقولوا يخافوا لو كان كي يدخلوا en conflit رد الفعل تاع الخبثاء هذا يكون كبير، خاصة انه عادة الخبيث واش يدير؟ الخبيث يكذب، والكذاب ما تقدرش تشدوه. صافي كي تجي انت تحاجو وتقول له قلت ودرت، واش يقول لك؟ يقول لك ما كاش منها، ما انا درتها بنيتي، انا عندي نيه مليحه. خاطش يكذب، واللي يكذب يقدر يدير كلش. صافي صعيب بزاف باش توضع حد قدام واحد يكذب. الحاجة اخرى، احيانا يطيحوا مع ناس ضعاف في الشخصيه. الضعاف الشخصية يخافوهم، وكي يخافوهم ما يقدروش يواجههم، وبالتالي واش يديروا؟ ils préfèrent يوقفوا معاهم ويضحكوا لهم ويفرحوا معاهم ويفرحوا لهم ولا يواجههم، وعلى بالهم باللي هما كذابين، وعلى بالهم باللي خباثه، وعلى بالهم باللي يفرقوا. بصح هذاك الجبن هذاك الخوف هذاك يخليهم دائما يبعدوا عن المواجهة تاعهم. وللاسف الشديد même الناس اللي ينوضوا ضدهم ما يوقفوش معاهم، لانه يقول لك غدوه يقدر يصراو لنا مشاكل. واش يخيروا؟ يخيروا العافيه. على هذه كاين بزاف اسباب تخلي الفاميليا.